يلا لا قل يا اخوي الله يسلم. لكن في خالي الله يرحمه يذكر فسيح جناته كان يتذوق الشعر، ودائما اذا جلست مجلسه نسمع القصايد الاولى وحفظ ما شاء الله يحفظها حفظ مو بزينا ما شاء الله. فكان فارسلت له قصيده يعني اخر عمره الله يرحمه وسع صدره ومداعب له جزاك الله خير. قلت يا ما رويت القصايد لنا غيب، تختار من جزل المعاني ضررها، تهذبه تهذيب فرايد يطرب لها من سمعها، ابيات وجد ود وحكمه وتجريب، وابيات شجعان تطاير شررها، وابيات عشاق البنات المصاويب مقطعات قلوب منه عشقها، واشعار فاحت من كبود اللواهيب ترثي وتبسي غالي مات عنها، رتبتها يا خال بالصدر ترتيب وجود خصال الطيب، نقيت منها يا بادر إلا الجاه يا مرخي الجيب يمن العطاء شح الدهر ما قصرها، خالي ابو صالح محمد ولا ريب الله يرحمه. خالي ابو صالح محمد ولا ريب، المرجله خيل وبيدك رسنها، ركبتها خيال وشيبتها شيب، عسفتها عسف ولا جزت عنها، كم واحد حاول يجاريك يجربك تجريب، رجع من اول جوله له خسرها، يا خال وحالك سنها كسره الطيب تفوح طيب، وجمرها من تحتها سلام. عسى حلالك رفعها كالمرازيب، رصت سبايك خالصه من ذهبها، تسد ثملي عوى سنها الذيب، الدين داب يقطع الله شجرها، وعسى صفو عقب كدر المشاريب، ويحقق الله غاية تنتظرها. لين عاد قلت له في آخرها والله يرحم أمنا سمعة الطيب منيرة الصالح، وقلبي ذكرها هذه جدتي، الله يرحم أمنا سمعة الطيب منيرة الصالح وقلبي ذكرها، أمي وأم أمي رقية ولا ريب أصل أصيل، وبنتها مشبهتها يا رب جنبهن عن النار تجنيب، وسكن هنا الجنات بعلى رتبها، يا خالك حس وذوق وتصويب، بعض القصايد تفرقه عن بعضها قصيدتي، وإن شفت فيها عذاريب قل لي وعدل مايله عن زللها، وإن كان جازت لك ولا بان به عيب شهادتك وسام فخر اعتبرها، يا خال جعلك للبقى والمكاسيب عيشك رحيب وسالم من كدرها عيشك رحيب. الله وجهه إبراهيم ما شاء الله عليك أنت وافي، كتبت في أبنائك وقاربك واللي ماخذين بناتك ما شاء الله عليك، يعني والله أنا كل فترة قال منك شيء صراحة وافي.